حصريا على قناة أحمد الغيور للنشر والتوزيع الفني. حصريا على قناة أحمد الغيور للنشر والتوزيع الفني. العيون الغالي والشمعة والعلم أبو كيان التميم طلب خاص لعيونه. العيون تميم وعز تميم بوي ويدللون علينا تماما. شلع راس عمي البناء البوي وينهم؟ حسام النالي تاج الراس. السلام عليكم ورحمة الله ساعدكم. شلون انساك؟ وش كيف؟ شلون انساك وانت اللي بالقلب صمام، وانت اللي تشرب الشريان دم احمر. جبت روحي على بابك علقته هناك، وجبت قلبي بيدي وقعد على بر، وخلصت العمر وياك بس منها بسك يا قلب مو كافي تتعذر. ابو كيان التميمي بيت الخير الاعلام شلع الراس. بس انا المصور علي الشاهد. بس انا علي ارد اسالك وانت جاوب عود، اذا واحد يحبك ليش تتكبر؟ اكرم تتكبر علي وانا اعز الناس. بس انا قرار صبر قرار جاء. بس انا ارد اسالك وانت جاوب عود. شوي عندي بس انا اي ولك بس انا ارد اسالك وانت جاوب عود، اذا واحد يحبك ليش تتكبر؟ زيادي مشكلة هاي. بس انا ايه سيف البابا. بس انا على حقي وزاد مملوم. تتكبر علي وانا اعز الناس، وانا بشدتك وبعركتك خنجر. جورج العلم اخوي نفس. بس انا اريد اسالك وانت جاوب عود. هشام ابو ليلى عراس وخطارك درس الاول عراس. بس خلنا نسولف وانا خادمك. ايه بس الساعة موردة كمل مردودة وسع البردة. هال تركي شو خالبنا له عراس سعد قلبي. انا حزام ظهرك كان اخوك وياك.
تسمع حكي الشمات ما تنغضوا. شاهين الاول بالديواني ابن داعي هو على العراق، ابن الكريم يقول علي الشاهين وبعد الشاهين بيت الشير عمي احلى بيت الشير، قيس ابو ليل العلم، احمد شمخي، سعودي شطاوي، احمد حبيبه وبعد حبيبه، واحلى البنايل شلع قلع راس او بيت شخيل التمامه مني لك يا ذهب بالتميم العلم على الراس بعد قلبي. ابو حره زيوني زين عابد بعد زيوني وللصبح زيونه على الراس. انا حزام ظهرك انا اخوك وياك، ومن تسمع حكي الشمات ما تنغم. باوع على الظهر مطعون طعنة خوف من بديك وشايل الخنجر. بس انا اريد اسالك وانت جاوب عروض. ايه اصلي اذا واحد يحبك ليش تتكبر؟ اي والله تتكبر علي انا اعز الناس وانا بشدتك وبحركتك خنجر. جوجو سيل ايطالي العلم معلاوي وبعلاوي حسن الايطالي. انا حزام ظهرك انا اخوك وياك، ومن تسمع حكي الشمات ما تنغر. اسطويل يلا ابوي بالعريس من اللامي بنات للحضور لاهل الحله من بيت شخير للحضور مره ثانيه. يلا اعطينا بعد الاصفر عمر العريس الغالي بيت الشخير شل على راس شين فاخر اكرم. يلا ابو اعطينا عليوي هذا ابو عليوي الشمعه هذا اعلام الديوانيه والله. حسين حسان صلاح مدول رضا كريم عادل الشمران ناصر اسكامبو احمد شوقي قيس ابو ليلى هشام ابو ليلى العلم ملك السهر عبد الخالق وعبد الباري وانت صاعد. اس حمودي يستاهل هو وعبد الباري والعشيره شلع قلع. شلبيه الاعلام شلبيه الاعلام والقطع النفس الشلبيه. الشلبيه ورجال الشلبيه. بيت الشير مردوده بيت الشير نبل الشبخي حسين حسان عادل الشمران بيت الشير بيت الشير اكرم صبار النفس ناصر اسكامبر النفس بهاء الفيتا بعد اكرم صبار عادل شمران وخطاره يعني زيودي خطارنا المعدل يقول ابن شمخي السماء وهلها يا نسميها بنت الليل. احلى غسان واحلى السنيه شلق له احلى غسان واحلى السنيه شلق له الفيتار نقيب احمد يا نسميها بنت الليل زيادي احلى
الشغل مجبورة شنو داخلها مستورة علي محمد الحب الأبدي وشنو داخلها مستورة الفكرة والسيف الستر ما يريد من هولا فوق الركبة النورة ابو علي تعال انت الوسام من ابو علي النور ما يريد من هولا فوق الركبة النورة انا ليلك ترهن لا عشقن اي والله بالعكس يعني حسين حسان العلم ابو كرار الغالي صلاح مدول العلم وبعد من المدول بيت من المدول كل السهرانين وبعد السهرانين حمودي حمودي هذا طيب بعد الله طيب على راسي على السيف السخاني سيف كل السهرانين وبعض السهرانين بيت السيف علاوي كل السهرانين على راسي فلك ترهم لا عشقن هذا ابن حسان عمي ابن حسان العلم ابن حسان بيت حسان السيدين السيدين مبروك هم ابن حسان ربط بخير الغالي مكتوب على السيد عمي الله يرحمه شرف كل فلك ترهن لا عشقن يخلل من قلب حسرة فلك ترهن لا عشقن يخلل من قلب حسرة وما يصيحوا لها بالدين ومن هالصير دكتورة روح اطلع وياك كونك روح ما ترجع اكره وياخذ الحوار يلبن خان ابو علي انت وما تقار الجان بعدك روحك تودع محبتك حين بعيوبة من يعرف عيوبة اللي يمشي للبلد الدار حقين أبد وياي ما وفيت عن من ظهر ظليت ما كن راحتك ومشيت السهرة مقلوبة ربك يقدر بالايام اسمع يلي ما تسمع زلم الثورة القائد ابو اسد علي ماجد حمود العبيدي يعني نظروا بالحديد بنبش الكل زلم الثورة من علي ملال الخالدي زلم الثورة على راس الثورة باقية وما تنتهي القائد ابو اسد على راس حبيبي الغالي ايش مالك عال شخير والعراق عال شخير والعراق عال شخير والعراق عاش العراق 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 عال شخير عال شخير على صغير والعراق واحد العراق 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 شيل عمي ايش مالك ما وفيت الشام وفيت التعب في الشام شرع الكرت معروفين لما شالتك تشوفني اركت فيك ليش ما فات ما تتعدى بالابواب ظل الرب صوفي عرفتك جوا جوفي عشقتك عيشك مجنون صوت القلب ابو العيون محبتك تسوى الدكتور
كامل النائي يابا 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 على ابو علي وتاج راسي اكذب لو اقدر انساك اخذ وياك والله وياك اكذب لو اقدر انساك اخذ وياك والله وياك عشت وياك وعمرك اسمي الشوق عشت وياك وعمرك اسمي الشوق المقلوب يقولوا سمنا علي احلى الشباب واحلى الحضور ما دام البوم يعني الدورين خير على راسي واحلى الحضور واحلى العراق وكل شباب الشلبيه من وسام الناعمي رزاق الشباب خطار التاج على راس على راس عبد الباري وعلى راس وعلى قلبي مطلوب على السير زي عبد الباري على راسي هذا هو موت هذا خير وبس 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 ويستاهلون ما ينعون ويستاهلون ما ينعون حسين العلم صوب خير تومي ابيض تشخير ابيض تشخير يا تذوق يا وحدك تذوقي ابيض تشخير واذا ما كنت وصل طولك راح اقول انت وصل طولك وراح اقول يا طعام خير تومي ابيض تشخير يعني عكا بغيابة تاجه على راسي جوز الذهب ذهب من ذهب حمود بمطر هو معزوفة عكا عمي مع برانا احنا والكم احنا والكم مع برانا احنا والكم مع برانا احنا والكم مع برانا وشو يعني ما يفزع يوم الموت وشو يعني ما يفزع يوم الموت وشو ما يتعجب العكس حسن العكا وجوجو بن حسين حسن العلم وشو يعني ابو علوي هاي خصلة لعيون صفاوي كشمشة ولعيون الثواب على علامة الأحزاب وراح العريس ثواب الأحرار علي بيت الشيخ يا بس
العراس حسين حسان لعيون زلمة شلبية والشخير. زلمة شلبية والشخير. زلمة شلبية والشخير. زلمة شلبية والشخير. صلاح مندول العلم. زاعل. رضا بن كريم. عادل شمران. مطلوب رضا علي السيد. مطلوب يا رضا. سيد حسن. سيد حسن. قيس ابو ليلى وخطاره. قيس ابو ليلى وخطاره وسعد الغالي. وعراس بعد قلبوا عليه العلم. وكفوا صوت العظم والليلة. هس هس رضا الغالي. موت موت